Peace out مع الجبانة المسكونة. Oui. مش فما حاجة طلت تحسها من غادي. اليوم قررت نعيش تجربة مختلفة، واللي هي زرت جبانة قديمة في مدينة البلاط المعروفة بحكايتها الغريبة وأسرارها المخيفة. صحيح بالنهار أما الجو كان غريب وكأنك تحس في حاجة تخزر فيه. كي بسم الله عباد تمشي تشوف في جبابين في الليل وتحديات، ماشي من الساعة 9 الصباح، انا تطلع كاميرا والاخر بصوت مريقل باش واحد ما يتعذبش بعد المونتاج. حاسس مازالت بعيد علينا، يمكن حكاية 30 هكاك، 30 متر، 30 متر مش 30 كيلومتر. وكنا باش نوريها لكم من هنا تروهاش. هكاك بعيدة شوي. Okay. حاسس لو باش نمشوا على الكياس ونقصوا لها على اليمين ونشوفوا اللي هي مسكونة ولا. شبيني فيش تعبت يا معلم. نظرية الفراشة. عبيد مصبحة تخدم وعبيد مروحة باش ترقد، وني ماشي نصور في جبلنا. صباح الخير. حاصل ما بقى شيء باش نوصلوا حكاية هكاك 20 متر. كانت 30 متر ولا 20 متر قدام. Okay تك تك شباب، مانيش نبعد عليكم خطوتين. سيدك يا بن سيدك، الجبانة هذيا قالوا عليها مسكونة، في الليل تخرج منها برشا أصوات وفازات ترعب السكان اللي يسكنوا بحذاها. اش قولكم في التقديم؟ حمزة البلومي في راسي، ايش هذاك؟ كاميرا مش هكا خير شباب، لازمني نغزر الكاميرا ما نغزرش هكا تبان وجهي ومكوا فازات ومريض. أرجو الخلاء والقفار. هي بالرزق راح تحسها مسكون. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. هذا الدعاء دولوه نسيت علاش تقولوا. حاس مازالوا 10 متر. لا ما نعرفش نفهم بالصحيح 10 متر 20 متر، المفيد من راسي لو كان نحلل ونخطط واحد. شدني. انا وصلنا. شنو هو المكلبة هذه والسخط؟ صريفة كلاب شباب، غادي واحد كان تهد عليه تعرف. باش نوريكم لحظة بركة، لا نشوفوا منين باش يتعدى الواحد خاطر فما شوك. هاي ذي سيدك جبانة اليهود. شوفوا فيها تحسها مسكونة والله. لا صباح صباح شبيك صباح، تفرج واحد نشت عليه الكلاب. شر شر فرج صريفة المكلبة معلم. نعرفش تشوفوا فيهم ولا. لحظة برك، هاوكا هربوا، هاوكا ان شاء الله تطلعوا تشوفوا فيهم في الكاميرا. اي جاب ربي هاوكا ظاهرين شوي. واحد كان مشي يخاف خوف كان من ربي صاحبي راه. حتى مش شر شر شري نقص. لا هاوكا جاب ربي هربوا. وي في حاصل نرجعوا لموضوعنا الاخر لقينا باش شر شر عاد باش يقلقوني بالحس هذاما. هاي كان كراش لي جاي هم هاوكا ندور لكم في الكاميرا. كارج كلاب عربي خاسرين، لو لازمنا نلقوا منين نتعدوا. كما كنتوا تشوفوا لازمنا نلقوا منين نتعدوا. بيه ثم شوك هو معاناة. تفرج تضحيات على شي الفيديو يوتيوب، تفرج عليها باش نتعدى الشوك هذايا باش نعمل انجاز. بسم الله يا رب، بسم الله. توا باش نقلب لكم الكاميرا شباب، مانيش نظهر لكم وجهي، باش نوريكم خاطر كيفاش شنو الحاجات والقبورات نتاع القبر، وكان فماش مواضيع اخرى صايرة لهنا. حصلك هاو هذيك هي المعدات اللي عندنا، كاميرا تليفون وكا باش نعملوا بها كل شيء. اول حاجة تفرجوا النهار هذا بالرسمي محلاه، فرش الصباح. هاوكا المكلبه، هاوكا باش نزومي لكم عليه. هاوكا اليم فرش والجو عالمي يا معلم، ولا بالرسمي فرش. تحس باب من ابواب الجنة هذيك. لا واحد ربي يرزقه الجنة وكهو. يا بسم الله نشوفوا هذيا شنو يصير. عادي انتم مش ناويين تحشموا ارواحكم، تتفرج. هذه شنو زادس؟ في دار فيها كبر شنو باش نبدا نتفلسف وذيك هاي برات كلها براتك كيما تشوفوا. غير يا بسم الله حداد يا كبر. بسم الله يا ربي، بسم الله بسم الله. شفاها هذه؟ هذا كبر غارش حتى لهنا لأنهم تحس ما بصير فيش كانوا يحروا يطلعوا في مالية في كنز اللي هو الحاصل. تحبوا تشوفوا؟ هيا باش نوريكم. هيا يوم مسكرين شنو هذيك؟ يوم مسكرين. انا بعد شوي. تفرج كرهبة منين جايبة من غادي نهرب على حاجتي مش موضوع. تفرج جايب من غادي، تفرج جايب من غادي ومتعدي كي، برغم راه فما كياس واللي جيت منه فما كياس من جيت حاصل لهنا. وقال لك famille سيرما ولا جيرما ولا باش نزومي هيك ولا قبر خوه ظهر فيه. بسم الله تفرج كيفاش دخلت عجز الكاميون هذي ولا تراكتور، كيفاش دخلت خويا الله اعلم. في كبر عاملين لها كبر. شو فيك يا معلم؟ في تونس العجب، انجازات ومقترحات وزيت انا كبر محلول اخ. بسم الله شنو المناظر الموحشة على الفجر هذي؟ بدت تصبح على الوتلة وعلى الجو ونين تصبح في الجبابين نعمل فيه فيديو. ما تشوفوا شباب، هذه هي الجبانة المسكونة. تو برشا باش يقولوا تو جايها في النهار. هو صحيح راهو عندكم حق، جاي مع 7 نتاع الصباح ونحن نحبوا التحديات وفي الليل. يا سيدك يا بن سيدك، كان وصل المقطع هذايا 50,000 مشترك. لا لا ليش من مشترك؟ هذيك في القناة، هذيك ما مازلنا ما نعملوش تو بقدرة ربي في المستقبل باش نعملوه. نوصل المقطع هذايا مرة يا سيدك يا بن سيدك 100,000 مشاهدة و20,000 like. نرجع لها الجبانة هذه في الليل ونعمل لكم فيديو خرافي. هو مستحيل باش يوصلوا على ذاك، مانيش باش نعاود نعمل الفيديو. ممكن وريتكم شوية على الجبانة المسكونة وانتم ركحوا جوكم. وباي، ملتقانا في فيديو جديد. احلى متابعين.